المكر، نستجير بالله من المكر. المكر الإلهي. شنو المكر الإلهي؟ هم مو يمكرون والله هم يمكر. هم يشتغلون ليل ونهار، الله هم يشتغلهم. بس شلون يشتغلهم؟ ناعمة السالفة، ناعمة إلى أن يخليه هو يفضح روحه، هو بيده يفضح روحه. بس شني؟ اكو خيط ناعم ما ينشاف يفر على روحه. هذا شلون دودة القز، هاي هي تحوك الخيط على روحه انطاحت. المكر الإلهي. خل أعطيكم فد مثال على المكر. تخوف هاي، مو حسب سهلة. أعظم صور المكر وين صارت؟ بقصة عيسى. مولانا ما تحملوا عيسى. شنو عيسى؟ شو يحمل أسرار عيسى؟ اجى وذولا عباد معبد بني إسرائيل، مولانا جحاجيح مو لعب. واجى من البداية شغلته غريبة. عيسى يعني أمه جابته من غير أب، هي بحد ذاتها هاي بلاء. شلون هاي غير أب؟ شلون؟ ننتبه، شوف شغل الله ايش قد عظيم. وبدأ يجول في الشوارع وفي المدن وفي القصبات وفي المناطق ويدعو إلى الله وكذا وكذا وكذا. ما شو يسوي هذا؟ وين يودونه بعدين؟ الدور شنو؟ ما يسولف بس بلسانه، لا، شنو واحد يعني يبرئ الأكمه والأبرص. شنو هاي؟ واحد ما يسمع يخلي يسمع، واحد ما يشوف يخلي يشوف، يحط ايده على أعمى يباوع. وفوق كل هذا شو يسوي؟ الأصعب من ذني كلهن، ويحيي هاي هي شنو هاي؟ يحيي الموتى. تتخيلها يجي واحد ويحيي الموتى، اخ شنو هاي؟ فضاقوا به ذرعا، ما يقدرون له. سووا الجماعة الحبابين ما يقدرون له، راحوا للحكومة الرومانية، للإمبراطورية الرومانية، قالوا لهم هذا فد واحد كذا كذا اشتغلوا. قررت الدولة الرومانية أن تعتقله. بس شلون تعتقله؟ كل واحد يشي به، يدليهم بمكانه وكذا. فالجماعة خلوا لهم واحد سموه يهوذا الإسخريوطي. شوف الشغل ويم الشجرة كله يربط بعدين. يهوذا الإسخريوطي، يهوذا الإسخريوطي قام يمشي وياهم وين ما يقعدون، يطلعوا وياه ويا الحواريين ويقعدوا وياهم ويسولفوا وياهم وما أدري إيش، إلى أن آخر ليلة هم الجماعة في يعني الديانة النصرانية يسمونها العشاء الرباني، آخر عشاء قعدوا، قاعد وياهم يهوذا الإسخريوطي. انتبه انتبه انتبه، شوف السالفة ايش قد ثقيلة. دلاهم بمكانه، راح للإمبراطورية، للحكومة، للحاكم، قال له عيسى والحواريون قاعدين بيت فلان. هسه اجت الدولة تعتقل من؟ اجت الدولة تعتقل عيسى. الله سوى، شوف هذا اللي نحكي عليه، المكر الإلهي. سوى الله، خلى يهوذا الإسخريوطي يشبه عيسى وصعد عيسى. هسه بالبيت ياهو الشكل شكل عيسى والحقيقة حقيقة من؟ صلبوا من الجماعة، صلبوا دودة القز، هذا اللي فراها على روحه. شوف شلون؟ مو انت لا تتقارش ويا الله، الله ما ينخدع، لا تتقارش ويا الله. سوى روحه متدين ويكذب، عجيب، متدين شلون يكذب؟ سوى روحه متدين وعنده علاقات محرمة، شلون المتدين عنده علاقات محرمة؟ يسوي روحه متدين ويتهاون بصلاته، يسوي روحه متدين وعنده زايد ناقص، يسوي روحه متدين ويسقط بخوه، يسوي روحه متدين وياخذ غيبة. هاي شلون؟ هاي ما تصير، سالفة الله واضحة ما بيها هيك. لا لا، شوف الله حق عدل، سالفة أم عدلة يعني. فش صار؟ صار خصم عيسى يشبه عيسى. هسه راح يصلبون من؟ صلبوا يهوذا. ولذلك القرآن ايش قال؟ وما قتلوه ما قتلوه وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. شنو شبه لهم؟ اشتبهوا، حسبالهم هذا عيسى، عيسى طلع ياهو، عيسى راح الحبيبة، الظل ياهو، الظل هذا الأعمى القاضي عمره بمقاتلة المؤمنين، القاضي عمره صاير حجارة بطريق رب العالمين. هي شفت لك طابوقة على الشارع العام الظل 100 رجل تدوسها، 100 واحد يطقها، قاضي عمره. يدور وين عيسى، وين قاعد؟ الله اشتغل، قال له تعال تعال احضر العشاء. هم هي عشاء وهم هي صعدوا صلبوه، وما قتلوه وما صلبوه ولكن اشتبهوا، شبه لهم. اجا موسى من الميقات جايب الالواح وفرحان، قال لك هسه جماعتي راح يستقبلوني وانا جايب الاسرار الالهية وكذا. طب لقاهم يعبدون عجل. اخ، شو جاكو؟ يعبدون عجل. جل العجل مادي بس يطلع صوت غريب. شنو حالة غريبة؟ هسه هذا العجل شلون يطلع هذا الخوار؟ الصوت شلون يطلعه؟ شو صار؟ عصبي كذا، جر اخوه هارون، جر من لحيته، تعارك وياه، قال شو اقدر لهم انا؟ كلهم راحوا. حاكى الله، قال له ربي العجل سواه السامري، الصوت ياه السواه. انتم وياي؟ العجل صنع السامري، الخوار يا صنعه. فأوحى الله إلى موسى: يا موسى إنها فتنتي فلا تخبرن بها أحدا. دير بالك، أنا مكرت بيهم، أريد أشوفهم ذولا يوقفون لو توحيدهم حكي لو دينهم حكي. ولذلك انتبه، الله مرات يبلي المؤمن بالمؤمن. هاي شلون؟ ايه يبليه. شلون يبليه؟ الله يبليك باخوك، صاحبك، شيعي انت شيعي، مسلم انت مسلم، متدين انت متدين، بعد شو تريد؟ شوية يخلي فرق، انت تتضايق من الفرق، يريد يشوفك شنو موقفك، تقول والله هاي حرية فكر، هذا رأيي او هذا رأيي وهاي هي. لو شو تسوي؟ لو تشيل لك فاسة عليه، لو قبل السقط مشروع خطير، دير بالك، امبرياليه، شعوبيه، شيوعيه. هاي الله يبلي المؤمن بالمؤمن. العدة بصيرة لا يأمن منين؟ من المكر. ولذلك في دعاء أبي حمزة الثمالي شي يقول له؟ ولا إلهي لا تؤدبني بعقوبتك ولا تمكر بي في حيلتك. عجيب، تتأملها بالله، شنو هالحكاية هاي؟ تتأملها تأملها، شنو ولا تمكر بي في حيلتك؟ لا إله إلا الله. هذا المؤمن المتدين الصالح الله يودي له دراسة علم، هاي اخو يريد يحصل شهادة، اخو ما مسوي شيء، وين يودي؟ يودي البلاد الكفر، حطه هناك وجيب له الرغبات كلها وحطها بحضنه، يلا هذا الميدان يا حميدان، هناك شوف شو تسوي، هناك شو تسوي؟ تبين الزلم هذا صدق متدين لو كان شني؟ كانت سالفته بس حكي. شوف المكر الإلهي، مكر يبلي الرادود بالرادود، والشاعر بالشاعر، والخطيب بالخطيب، والعالم بالعالم، والمؤمن بالمؤمن، ويقول له يلا خل اشوف دينك، تسقطه لو شو تسوي؟ لو تقول لا والله هذا سمعوه هذا خلص. هاي شاشيني معنى احمل اخاك على 70، هنا هي 70، احمل اخاك على 70 محمل. عجيب، 70، ايه 70. قال له ما لقيت 70، طالع من الدرب صاحبنا كلش، قال له مؤمن، قال له مؤمن، يحب علي، قال له يحب علي، قال له جد له محملا. عجيب، دخيلك يا جعفر الصادق، وين تلقى هيك الزليم؟ شنو جد؟ قاله سالفته عمي طالعه، سالفته مو زين. قال عمي مسلم مسلم، شيعي يحب اهل البيت وخلاص، جد له محملا. هاي اخلاق اهل البيت.